هادو بجوج فين غادي vraiment تاخذهم؟ هاد librairie غتولي كتزيدوا معلومة من هنا، كيخويو معلومة من لهنا. هنايا كيقول لك واش بغيتي نبقى نقول الفيسبوك كاع داكشي vraiment اللي كتجيب اولا نقص بالقلب، خصك تبقى تراجع الساط هادشي. لا، نقدروا نكونوا vraiment ما ضبطيناش داكشي اللي عاودناها مجموعين من الاحسن. باش كتبرونشي الخيط هو واحد الكود كيعطيوه لك فيسبوك، كيعطيوك واحد الكود. خوتنا اللي مركز على راسو تي avancer، خونا اللي مركز على عباد الله ما تي avancer ش. اليوم هو النهار الاول. ابراهيم، علاش كتجسس عليا ابراهيم؟ علاه؟ ما عرفتش، عرفت واحد التحدي سميتو 75 Hard. السبعة ديال 7:02. لا، دقيقة. كنا في الوقت مع الدراري تنقول لهم 7 راه هي 7، ماشي هي 7:40، ماشي هي 7 ودقيقة. والسبعة كتعني أن 7 راك جالس في كرسيك وحال ال PC. إلا كنتي باقي ما جيتيش مثلا 7 دخلتي مع الباب، لا، ما خداماش، اليوم غادي تاخذ العقوبة. كانت عندنا 7، ملي كنقول لك 7 خاص تكون في البيرو، كنا دايرين معاهم شرط هي ان خاص تكون جالس وحال ال PC ديالك، ويوميا كاينه كاميرا كتصورهم، يعني كنعرفوا بالضبط معاش دخلوا، وكنشوفوا الشباب كل واحد هنا بقيته معاش دخل، و bien sûr اللي كيتعطل تياخذ العقوبة. هادشي كامل صراحة درناه لهم غير باش يتعلموا ان راه 7 ماشي هي 7 ودقيقه، يكون ملي تنقول لك دير شي حاجة راه خاصك ديرها. فيهم خصنا صافي. هذا dossier. فين شي، فين كافي؟ هذا كلشي واقع. يقول لك السي ربع ساعة شغل. هي ربع ساعة راه دغيا. هو الله يتشرع، انا قلت اش كنت تيقول فيها، والله ما كنت. شي واحد. وانت لا، راه عمر هذاك الشيء ما بغاش يدخل. سيري عاود وراك مع تقدر تقبل ما تيجي. سلام. Donc شنو درتو البارح؟ Alors بعدا شنو؟ شنو درتو البارح؟ Alors. Alors اسيدي، شنو درتي البارح؟ البارح حنا product page. حنا product page. ايوب. نسيت غير ا copier كلشي اللي بقى. شنو درتي؟ عاود شي داكشي اللي قلت لي، ديك درتي فيديو. درت فيديو، كان عندي ثلاثة الفيديوهات، واحد مونطيتو وواحد عادي اللي بغيت نشوف. اولا test كيبقى على حساب ال budget ديال كل واحد. بحال مثلا انا normalement شنو كندير؟ ها ال campagne ديال ال produit ندير ليه واحد اربعة ديال les ad sets كل مره، علاش كنفرق، فهمتي؟ ولكن en tout cas خصك تضرب كلشي، يعني مثلا غندير وحده مثلا broad، نقدر ندير مثلا وحده انستغرام وحده فيسبوك، ولا ندير مثلا وحده رجال وحده عيالات. خصني نضرب كلشي، خصني نضرب الفئة كاملة. غير بعض المرات كنبغي نفرق باش نشوف واش كاين شي فرق ولا لا. وما généralement حتى التفريقه هذه ما كتكونش على ود هادشي هذا، اكثر ما كتكون على ود les vidéos. كندير ربعه ديال les vidéos، يعني فاش تنبغي ن tester produit كنحاول نفرقو. parfois مثلا الا كانت عندي مثلا. product page وعندي landing page، ولا عندي جوج ديال les landing pages ولا شي حاجه، كنفرق بيناتهم، فهمتي؟ هكا باش نقدر نقول زعما راني تيستيت واحد ال produit مزيان، باش تيستي بزاف ديال les angles وتشوف شكون اللي جايبه، شكون اللي ما جايباش. Donc بالنسبة لل test دابا ديالكم اللي غادي نديرو، غنديرو test simple. تكريو لنا campaign، دير مثلا السمي ديال ال product، مثلا كنت bande، فهمتي؟ مثلا bande Bluetooth bande ولا bande. اولا هنا campaign شنو غادي نديرو لها comme objectif؟ lead. بالنسبة لل budget 5 دولار. ديروا ال country اللي راكم طالقين فيها ويلا let's go. هنايا يعني غنطلقوا ال ads غدا ان شاء الله مع 12 الليل، صافي؟ 19. 19. دير السطانك. حنا درنا 19. جاب الله بعدا. اه صحابي 19، اقسم بالله. ما عندناش كويت كدا l'âge، ما كنقيسوش هنا، وهنا كنخليو الفيسبوك placement هو يدير اللي بغا، صافي. الطريقة يعني باش كيطلع ال ads ديالك كتلعب دور كبير، فهمتي؟ راه كتبين vraiment واش ال ads ديالك غيجيب ولا لا، حيت كما قلت لكم راه بنادم كيكون غادي كيسكرول، عنده فهمتي 3 ثواني maximum 5، غادي تشدو ولا ما تشدوش. Donc دابا هنا باش تشدو، اولا هنا هاد الكتابة غير بحال هكا، كنحاولوا شوية نزيدوا واحد شوية ديال les émoticônes، ما كنكثروش. وكاين شي حوايج اللي ما كنستعملوهمش. تكتب شي حاجة اللي هي سلبيه، كيبغيكش تكتب الالم مثلا، هاد تعاني، لعيبات بحال هكا ما كيبغيكش تكتبهم شي حاجه، فهمتي؟ اي حاجة مهم عندها négatif ما كتاثر واحد شويه، ولكن هذه نقدروا ندوزوها، تعاني نقدروا ندوزوها. هنا عاوتاني غلط اخر هو ان ال site ما عمرو يكون بحال هكا كبير. ال site ال lien ديال ال produit ديما دير فيه كلمة وحده، عقل على هادي. ال site ديال ال produit ديما دير فيه كلمة وحده. يسد عليه فيسبوك وقيلا. لا لا، ما كيسد عليه الفيسبوك لا والو، ولكن la qualité هذاك تما كبير قد هكاك ضاعت لك. دابا هنايا خلي مثلا هنايا غير كلمة وحدة هكا، هادشي كامل شتي، صافي، save. هي store، صافي. هنا كيولي ال lien صغير نقي. المهم كتحط ال lien تما وكتجي خلاص. هنايا قلنا كدير shop now، كتحطو حتى هنايا باش كيدير لها ال customers. هادي شوية ممنوع انك تكثر منها، ها هي هادي هي اللي قلت لكم مثلا ممنوع، شفتيها؟ هنا مثلا هادي ممنوع تكثر منها. هادي حتى هي راه باينة كتاتيري شوية l'attention. اللي كتطلع كوس، كتطلع كوس. تقدر ما كاينش زعما شي حاجة 100%، mais bon نقدرو نديرو مثلا وحدة هنايا، نديرو أخرى هنايا، فهمتي؟ يعني دابا هنايا في التحت تقدر مثلا تبقى تزيد ليه مثلا كدا كدا ميكروفون ولا هذيك. كاين واحد الكلمات تقدر تبقى تكوبيهم وتخليهم عندك تما لتحت. وحاجه اخرى اللي بقات، الحاجة الاخيرة اللي بقات هي ال thumbnail. ال thumbnail شنو هي؟ ال thumbnail هي هاد اللقطة هادي اللي كتبان هنايا ديال الفيديو، هاد الاولى هادي اللي كتبان هنا ديال الفيديو، هادي كتسمى ال thumbnail او ال miniature. هادي مهمة بزاف وكتلعب دور كبير. علاش؟ لان يقدر مثلا واحد اخر اللي ما كيتطلقوش عنده les vidéos automatiquement كيوصل بحال هكا، عاد خصو يدير play باش يتطلقوا الفيديوهات عنده. فاش كيوصل بحال هكا كيشوف هادي ما غيطلقهاش، ولكن الا دار شوية شي حاجة attirante غيطلق الفيديو، فهمتي؟ وانا شحال من produit نفس كلشي كتبدل غير ال thumbnail كيولي كيجيب مزيان، واش فهمتي؟ باش حاجة بسيطه. حاجة بسيطة هي اللي تخسرك انت، راك الاخر عندك راه كلشي عندك خاسر. علاش؟ على واحد الحاجة اللي انت ما ها هي edit group، كتجي هنا، ها هي غطلع لكم هنا ال thumbnail، دير la manuelle هنا، يا اما كتهز شي thumbnail من الفيديو، نص الفيديو بحال هكا، الا بانت لك شي وحده attirante مزيانه، فهمتي؟ بحال دابا هادي مزيانه شويه، فهمتي؟ كتاتيري. يا اما غدير ال upload وغادي تهز من التصاور اللي عندك في ال PC déjà. دابا هنايا هادي خلينا هكا لان جات مزيان، بلوتوث النوم بقينا عين السماعات اللاسلكية كذا كذا، صافي ماشي مشكل. دابا هنايا تقدر ما تبدلش هاد ال headline وهاد description، mais ضروري ديما خصهم يكونوا عندك هادو واجدين، فهمتي؟ هادو شي حوايج اللي خصهم يكونوا عندك déjà محطوطين واجدين. صافي. شوف فيديو شاشيري. يلا كملوا الخدمة ديالكم. انت راه عندك يعني واحد المشكل انت في نخليها نشوف. تقريبا خلقات البشريه. فين باغيين توصلوا بهاد التقوليه ديالكم هادي؟ شوف. السريع. سريع هذا. السريع. مرة ناري ناري غتبلبل. نيري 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 نيري. انا غادي على دي. طلق، يلا طلق انت. برك على الخدمة. حاجة اخرى غتقلبوها حتى هاد الليلة هادي ان شاء الله، تقلبوا على produit جديد اللي غنطلقوا. دابا نعتبروا على اساس هذا ما غاديش يخدم مزيان. ماشي ال séance مع السيمو راه عندكم بكري، غتبداو بكري، حاولوا تجيو الوقت حيت راه غادي تكون live. يلا اللهم يسر. ال goals ديالكم الدراري كلشي كتب. انت بعدا صيفط انت طن. حتى مورا ال live وندوي في شي لعيب. ال goals writing، كتكتب ال goals ديالك، راه بعدا تقراو الكتب، داك الكتاب تقراو يوميا. في الاخر راه تتبدل l'identité ديالك، تبدل ال actions ديالك، كيتبدل الواقع ديالك. اربعة les cas بديتو تسد لكم فيسبوك كاملين، صيفطوا ليهم وردوا لكم الحمد لله كامل، وباقي غادي تجي السده وباقي الامور تيسر وباقي وباقي وباقي. فهمتي علاش الدراري؟ اخلي راسك positif على حقيقة راه فهمتي، سمع الله لمن حمده. دابا نتوما الدراري بحال داك الكتاب اللي كتقرا ال Atomic Habits، العادات الذريه، هي تغيير في الاول. دابا نتوما الدراري في الاول جيتو بقيتي حاصل غير هنايا هنايا هنايا، وغادي كطلعوا بشوية والامور تبقى غاده وكت avancer. وبزاف ديال الحوايج اللي خدمنا عليهم الشهر الاول اللي 70,000 واحد ما مسوقش ليهم، فهمتي؟ عقلتي اخي انس ملي بوستيتي الفيديو ديالك كنعلموا الدراري قدو store اريحة صاحبي، كضحكوا على الدراري، علموهم يطلقوا ال ads. ستورات الدراري ديالكم احسن من 99%. عاد زيدت انا اسيستيو معاكم، لا هادي كدا ال bouton بالكحل، درتي bouton بالكحل، قلت لك bouton بالكحل، لا دير الخضر. الدراري كاين بزاف ديال les détails ما كتسوقوش لهم. راه بوطونه كدير فرق في conversion rate. راه bouton بالاحمر ماشي هو bouton بالخضر، ماشي هو bouton بالكحل، ماشي هو bouton بال gris. هاد الكارثة ال gris هادي اللي كنت انا شفت كاع. يعني ال store ممكن يدير واحد الفرق ديال يا تنجح يا تخسر. تيجي بنادم تيقول لك لا store هذاك نساه، دوي معايا في ال ads. ال ads راه يجيب لك المبيعات. شحال كتجيب المبيعات؟ شحال كتجيب المبيعات dépend على التفاعل، dépend عاد لا الحوايج التكنيك اللي ما تنبغيش ندوي فيها في المغرب. التفاعل عندك مزيان، الفيسبوك يرخص لك ال CPM. على حقاش الفيسبوك اش باغي الهرج. الفيسبوك ما بيع والو، بايع الهرج. الدراري كلشي مهتم بال conversion. غير هادي معلومات تيوا من هاد ال live هذا، كلشي طالق ال campaign conversion. conversion اش كتجيب؟ باع ما باعش. وال CPM جايب لك غير الناس اللي مركزه. يعني كي غادي يدير ال CPM غادي يدير بوك المضمون. هو راه خاص تعلم تقاد store مزيان تي كونفيرتو، تحط produit وتحط داكشي نقي وتحط داكشي زوين، والفيديو اللي تقاد باش تطلق به ال ads يكون فيديو ناضي، فهمتي؟ اي حاجة كتقاد خاص تقادها ناضيه، ولكن راه احسن من 99%، وانتم راه كتبتوها لراسكم. شحال دابا اخي في الساعة؟ غنزيدوا واحد شوية الدراري ونسحبوا، خصنا نمشيو والله نلبسوا ونمشيو نشدوا على ال CrossFit. انت عندك اليوم l'entraînement، غتمشي ترين. ايوب عبد المجيد على الضوم هذا خليني ناعس. نوض جيب باش نعس رجلي الصونه. الصونه من الصح نتسناو في الصونه والله الزونه الصونه. شو التليفون من صداع. ويلي ويلي ويلي. شوف كيسخن ولا ما سخنش؟ سخن. وشو مالو تراس مالو تراس؟ حاجة سخنتيها بزاف دابا راه سخونة بزاف عليها، راه ما هاك خليها تبرد وعاود عاود. يلا غادي وصل. هادشي اللي كنقول ليه. خاصك تعيش الجو. الدراري كما ديما كل 2 سيمانات كنجيبوا الدراري كيديروا الصونا، ice bath، كيدخلوا للصونا، تنسخنوا مزيان وموراها كندخلوا في الثلج باش يولف، لان اي مرة تبغي دير هاد اللقطة هادي راسك كتقول لك لا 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 لا، حبس. شي واحد يتضارب معاه دابا. Couple célibataire ونبغي ما عرفت. كتزيد تزيد حتى كيزيد يبان، حتى كيزيد يبان. يلا تعوم الصونا، يلا. وحنا علاش بغينا تعرف العربيه؟ غير على ود مثلا ال description. هي اللي باع. على ود فهمتي ال produit، تعرف شنو كتكتب. بحال دابا قبيلة مثلا هذيك هو دابا عاونت فيها ايوب، ad copy عاونت فيها قبيلة ايوب، هي باش جبدها لك وعقلت كيفاش جبدها. عرفتي كيفاش جبدها. ومن الحوايج صراحة اللي استافد في هاد المدة هادي هي انه ولا كيقرا، انه فهمتي كان ما عرفتش خرج من الثالث ولا الرابع من الدراسه، وراه قال لك كانوا كينجحوا بالاقدميه، ولكن مزيان الحمد لله انه ولا تيقرا. والجميل في الامر ان عنده واحد الذاكرة بصريه واعره، تيعقل لدرجة في الايام القادمة غادي تصدموا انه هو تيقول للشباب هاديها كيفاش كدار، لانه ما كينساش. بالعكس، ملي كيشرح ليه انس شي حاجة تيبقى عاقل عليها، كتمشي هنا، كتمشي هنا، كتمشي هنا، لدرجة ان الشباب كينساو اللي قاريين وهو ما كينساش. راهي ultra سليمان المرحومة كاين خير الفوالو. ألف مرة شنو هو ال CPM؟ اخويا كنفشيني بزاف هادشي اصاحبي، بزاف هادشي. خاصك تبقى تعاود هادشي. شحال من مرة عاودتو؟ فهمني اخويا، بزاف. الصديق ديالي انس عانى معاهم، لان كنشوف ان تيقريهم شنو هو ال CPM وشنو هو ال CPC، ما مرة ما جوج ما ثلاثة ما اربعه، الدراري ما مسوقينش، فهمتي؟ حنا ضاغطين عليهم انهم يتعلموا، اما هما صراحة ما باغينش يتعلموا. الدراري ما باقي ما امنوش ان التجارة الالكترونية شي حاجة اللي ممكن تفيدهم، تنفعهم، تغير حياتهم. حتى غادي يطرا واحد القضية من بعد الا تخليهم انهم يامنوا، ولكن راه البدايات ديالهم راه كانت كارثيه، لان راه تيشرح لهم اليوم CPM CPC، غدا كيسولهم شنو هو CPM، الدراري ما مسوقينش، ما عاقلينش. الدراري راهم تبارك الله. اش تبارك الله. بطل، راه تبارك الله حاضر. حاضر ايام اللي لا لا، حاضر حاضر. هاي خاطرك خويا، شوف. طيلوم حياة سعيدة. خاطرك هذا، شوف شوف. تقدر لا صحيحة. والله صحيحه. والله شهية والله. هي لا صاحبي، تسنى. مش هي بصح ولا عز. الشباب ملي تعلموا انهم يقادوا المتجر ديالهم ولاو كيتفلاو على بعضياتهم، كيمشي واحد كي commander من المتجر ديال الاخر، وكان شحال من مرة الاخر كيصحابوا انها مبيعه حقيقيه، وفي الاخر كيتصدموا ان مثلا هي فرعون تفلى على ايوب، ايوب تفلى على فرعون، فهمتي؟ وهاد اللحظة هادي كانت هي اول مبيعه حقيقيه. والله ابراهيم، هادشي اللي قلنا. اول test لاول produit ديالهم. وصراحة راه خدنا واحد الفترة كبيرة باش نديروا اول test باش يطلقوا الاشهار ديال اول منتوج ديالهم. غادي نكتشف ان يعني الدراري كان كيختاروا produit ات اللي هما مزيانين، انما زكريا صراحة يعني ال design اللي دار ال produit ديالو، الاختيار ديال ال produit، كيفاش خدم على ال marketing ديال ال produit، صراحة بدع فيه شويه، وهذا هو اللي خلى ان ال produit ديالو مع الاول يجيب نتائج زوينه. وهذه صراحة واحد الحاجة اللي فرحتني بزاف. علاش؟ لان اول منتوج هذه يطلع لنا يعني winning product، هذه كتبشر بالخير وكتبشر ان شاء الله ان التحدي غادي ينجح وغادي يمشي مزيان. اليوم ان شاء الله تجيبوها كاملين. وهنا غادي يبدا الايمان ان التجارة الالكترونية راه ممكن. ملي كتشوف واحد الشخص من دولة اخرى، من قارة اخرى، commanda من عندك داك ال produit اللي انت داير ليه الاشهار، هنا بالضبط هذه اللحظة هذه هو فين بدات المنافسة والتحدي ما بين الشباب. كيفاش هذا جاب مبيعه، جاب جوج، ثلاثه، اربعه، خمسه، donc حنا شنو جالسين كنديرو هنايا؟ خصنا حتى حنا نخدمو كما دار هو، راه نقدر نديروها حنايا. صراحة هذه المبيعه هذه درت واحد الفرق كبير. واهم حاجة في النجاح هي الايمان، خاصك تامن ان راه ممكن. الدراري كانوا ما مسوقينش، ولكن هذه المبيعه هذه خلاتهم يامنوا. اواه، شخص من دولة اخرى commanda، وفعلا هنا بدا التغيير. وقبل ما نبداو، دخلوا لنا ال Business Manager. اول حاجة نشوفوا بعدا هادشي ديالكم كي داير، نشوفوا ال data ديالكم كي دايره، نشوفوا الامور ديالكم كي غادية، عاد اجي ديك الساعة نهضروا. manager. دابا غنديرو واحد الطابلو بحال داك النهار باش تفهموا شنو كاين. donc اول واحد مسيو زكريا ايوب برقل فرعون. سير زكريا، شحال عندك؟ CPM 2.53 358. 3.58. عندك انت CPM؟ عندي جوج. جوج. ثلاثة. شحال عندك؟ 0.95. نشوف. اوه، واش ما عرفتش الغلط. لا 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 لا، 0.94. موراها غادي نشوفو شحال عندكم CTR. عندي 3.42. واش CTR ولا او CTR؟ CTR، CTR. هي الستة. هذيك. 1.84. 1. 84. 1. 1.82. دابا غنشوفو شحال عندكم CPC. CPC عندي 0.07. 0.05. 0.12. 0.20. نشوف مثلا غير ال CTR، غنقدر نقول لك شحال غادي يجيك ال clic. فرعون تا هو عنده clic هابطه، حيت ال CPM عنده هابط. زكريا عنده ال CPM ما بيهش، ولكن عنده ال CTR مخير، عليها جاب ال clic هابط. ايوب عنده ال CPM طالع، ال CTR ça va، اللي جاب الاخر ça va. كذلك فرعون، CPM ça va، CTR ça va. دابا ال amount spent، شحال spend يتو؟ انا spend يت 0.34. 0.46. زيد. 0.59. 0.53. دابا ال CPL ولا ال CPA؟ شحال هو ال CPL ديال زكريا برقل؟ شحال هو ال CPL ديال زكريا؟ بقى تفكر حتى تجاوب، راه ما غنكتبوه له حتى تقول لي شحال زكريا شحال جايب في ال CPL بلا ما يجاوب شي واحد اخر. واش عرفتوا شحال غير؟ خاصك تعرف شنو هو ال CPL. ديال المبيع. عاودها. شحال ديال المبيع. واش شحال هي مبيعه؟ هي كنهضروا على المبيعه، ولكن تقامت على المبيع. اي واخا، شحال تقامت على زكريا مبيعه وحده؟ كل واحد شحال خسر. دابا شحال باش تقامت ال CPL ديال زكريا؟ 34 ياك؟ 0.34. هادشي هو اللي خسر، 0.34، 0.34 دولار. نتوما هنا مازال والو والو والو. غنشوفوا دابا حاجة اخرى. دابا اللي غادي نقول لكم بعدا قبل كاع ما ندوزو لهادشي، رانا شنو هو ال conversion rate ديالكم؟ YouCan Analytics غتلقى conversion rate 33.33. شنو كتعني 33.33؟ يعني الثلث ديال الناس اللي كيدخلوا. يعني راه دخلوا عنده ثلاثة د الناس الناس منهم شراو واحد. المهم باش زعما ما تمشيوش بعيد ولا شي حاجه، عندك يعني. عندك زكريا راه عنده CTR زوين، يعني صراحة باين زعما انه غادي يجيب résultat زوينه. ال CTR عنده مزيان، ال CTR كيلعب دور كبير، فهمتي؟ فاش كيكون ال CTR مزيان، donc الناس راه مهتمة بال produit، مهتمة راه غتشري. ولكن ما يمكنش نحكموا على مبيعه وحده، لان مبيعه وحده تقدر تكون غير زهراويه، فهمتي؟ خاصة ان دابا مازال ما سباندا والو، ال compte عندكم مازال ما سباندا والو. دابا يلاه كيتعلم، يلاه كيشوف شنو خصو كذا، يلاه كيشوف كيتعلم. قلب الناس اللي intéressés. دابا هاك connecté لنا هذا عندك تما، صافي. دابا قلنا ال reach، شوف شوف ال reach عندنا الله reach تقريبا 500 واحد، frequency واحد، ال budget اللي عاطيه 5 دولار في النهار. شحال سباندا؟ شحال خسر؟ 0.53 دولار اللي خسر لحد الان. CPM 0.96، les clics 13، الواحد اللي كليكا شحال باش مقيومه عليه ال clic. هذه اللي طلق دابا ياك؟ اه. اللي طلق على ال produit. اه، CTR كذا كذا الى اخره. دابا هنايا هاد les colonnes دابا اللي كيطلعوا لكم هنا كيطلعوا على حساب جوج. هاد ال CTR او. المهم خلينا دابا بلا ما نخرجوا على الموضوع. دابا عندنا هنايا هادو هما les colonnes اللي كيطلعوا لكم هنا على حسب داكشي اللي انت داير. مثلا لا درنا دابا هنا راه داير هو performance and click عليها، عاطينو دوك ال results. غالبا في الاول كتلقى هاد performance هادي by default كتلقى ناقصين فيها بزاف ديال ال data. هنا مثلا جيتي ال view video engagement، هنا غتلقاو داكشي اللي قلت لكم ديال ال video engagement. هنا غادي نشوفوا، وهنا ديما bien sûr ديما رد البال الوقت، واش راك داير اليوم، واش راك داير البارح، واش راك داير دابا. هادشي راه عطينا راه ال result ديال هاد الشهر، حنا راه normalement بغينا ال result ديال اليوم. دابا انا مثلا ها هو دا كيقول لك شحال باش مقيومه عليك. خلاص، الناس اللي شافوا الفيديو ما كيهمناش شحال خسرتي، ما كيهمناش. مثلا هنايا قلنا 500 واحد مثلا اللي 514 اللي شافوا الفيديو. ها هو دابا هنايا مثلا اللي تفرجوا غير 25% في الفيديو 170 واحد، اللي تفرجوا النص وخرجوا 50 واحد، خمسة. كاين مشكل تما. تفرجوا 75، جوج الناس، 95% جوج، 100% جوج. les vidéos normalement هادو خصهم يجي الجمع ديالهم كيساوي هذا، يعني كاين اللي خرجوا من الاول كاع قبل من 25%. دابا الفيديو ديال فرعون راه باين من دوك ال results كان عنده ال CPM مزيان، ولكن ال CTR كان عنده شوية بينه وبينه. علاش؟ على هذا الشيء هذا، لان فهمتي الفيديو ما كيشدش من بزاف ديال الناس. ها الناس اللي كملوا 100% راه قلال، فهمتي؟ يعني خصو يشوف فين عنده المشكل في ذاك الاول، علاش الناس ما كتكملش الفيديو ديالو. نقدروا نشوفوا نديروا واحد l'analyse صغيره. نقول لك انا زعما شنو ممكن يقدر يكون. ممكن يكون ان le fait ديال اننا بدلت ليه ال thumbnail، ال thumbnail هي اللي خلات الناس attractés باش كيطلقوا الفيديو. ملي كيطلقوا كيشوفوا هاد ال qualité هادي اللي ما كيفهموا والو، فهمتي؟ عاود زيد عليها هاد الحاجه، هاد الدخلة زوينه، دخله مثلا متجر خليجي يقدم لك قناع النوم مع الدخلة مثلا كيشوف هذيك قيسي كنا ناعسه ما عرف مالها، كيبقى كيبغي يعرف شنو واقع. عاد من بعد شي حاجة هنا كتجري عليهم. موجودة حولك. ديك الحرية اللي كاينه في الفيديو. هنايا شي حاجة دابا هنايا كتجري عليهم. لتوفير أعمق نوم ممكن في أي مكان وفي أي وقت. يقوم بحجب الضوء الخارجي ويمكنك من الاستماع إلى الصوتيات المفضلة لك لمساعدتك على النوم بشكل أسرع. دابا هنا كيكونوا دازوا. أثبت بأن الاستماع إلى الأصوات الهادئة يساعدك على النوم أسرع. لقناع النوم مع سماعات. هنايا دابا normalement لا. أعمق نوم ممكن هو normalement في أي مكان وفي أي وقت. يقوم بحجب الضوء الخارجي ويمكنك من الاستماع إلى الصوتيات المفضلة لك. هنا فين كيخرجوا؟ هنا. قصد حولك متجر. هنا، من هنا كيبداو يخرجوا، هنا كيبداو يخرجوا. خليها attractive. شنو نقدر ندير؟ مثلا نقدر نجيب هذه بعدا ديال هاد اللعيبات ديال كدا طبيا، نزيدها هنايا في هاد الاول الخيط، ديك الثانية الصغيره. هنايا مورا هادي ما غاديش ندير هادي، لا غادي ندير، نقدر ندير هادي، صافي ندوز غير وحده ولا جوج، ما نديرش ثلاثة كاع، صافي غير وحده دايرة داك الاخر ومرتاحه. موراها ندير هذيك ديال الطب، موراها ندير داك خونا عاوتاني اللي كيلبسها ولا بحال هادي. هاد الجوج لعيبات هادو باش تخلي بنادم مازال تالف دارو راسو شنو هادشي، فهمتي؟ عاد نزيد دوك اللقطات الاخرى. اول حاجة دابا نبغيو نديروها هي خصنا نقادو بعدا باش نبقاو نقراو ال data ديالنا مزيان، هو نقادو ال data اللي كتطلع لينا. ندير customize column، تيطلعوا لك هادي باش تكوستيميزي على هادي، لان هادي اصلا هي اسهل وحده. مع كتدخل كتشوف شحال خسرتي د ال ads، شحال جبتي ديال ال résultat، شحال تقامت عليك ال résultat، شحال ال impressions جبتي مع شحال تقامت عليك هذوك les impressions، شحال CTR، شحال من link click جبتي مع شحال تقامت عليك كل click. ها في هاد ال budget، هاد ال fréquence، هادشي صراحة ماشي زعما شي حاجة اللي مهم، نقدروا نحيدوهم. من بعد فاش كنبغيو نديرو واحد l'analyse الفيديو، كنجيو للاخر هنا كنشوفوا الفيديو ديالنا شنو دار. يلا ديروا قادو هاد les colonnes هادو. قريت. راك غادي. شنو هادي؟ اجي فرعون، سير رجل مع برق، رجل مع هادشي، سير بين اللي انت قديت لك الاخر. صافي، تجلس تفرج، قد مع برقل، تبع مع برقل. دابا هنايا من الحوايج زعما الذي يعاونوك انك تقاد ال CPM هما les commentaires. كل ما كانوا les commentaires مزيانين وكثار، كل ما كان bien sûr التفاعل مزيان. دابا هنايا غنعطيكم واحد l'exercice اللي هو تجمعوا ليا واحد ال template minimum يكون فيه 50 طريقه باش تجاوب commentaire. صافي، ماشي شي حاجة اللي صعيبه، ماشي شي حاجة اللي مستحيله. دابا غنرجعوا لديك الخدمة agressive ديال ال ad library، ولكن هاد المرة الخدمة بطريقة متقونه. غترجعوا لي دابا ال ad library، كل واحد اناليزيو مزيان، كل واحد تشوف شنو كيتيستي، كل واحد تشوف شنو كيسكيلي. اللي خدام برودويات بحال ديالكم تشوف كيفاش خدام عليهم، تشوف شنو داير. donc دابا تحاولوا انكم توجدوا des vidéos اخرين للبرودويات ديالكم. لا، هذا دابا اللي طلقتو بعدا خلاص، produit جديد راه مازال يلاه غنشوفو معاكم. عاقل دابا على هادشي اللي كنقول؟ راه هو كيكتب، انت يبقى تقول لي عاقلت، ما دير والو. شنو؟ زيد شنو اخر؟ تيجاوبوا باش نقلبوا على ads هادو، قلبوا لنا هاد الفيديوهات ثلاثة ولا خمسة. سير كتب. هي حنايا des marketeurs. شنو؟ كاين دابا حنايا راه des marketeurs، صافي. دابا صافي، ولاو دابا خدمة marketeur. حنايا ال ad library، création des تعرف فيديو. شنو كاين، تعرف كيفاش الناس خدامه. ثلاثة الفيديو. غادي خصنا نوجدوا، لان هادشي عادي دابا كون كتطلقوا ال ads كتيستيو، خصنا نوجدوا راسنا لان الكونطات يتسدوا، compte يتسد وما يرجعش، فهمتي؟ هادي شي حاجة اللي ديما ديما. شوف نتايا ما حدك كتخدم، ما حدك نتايا business owner، الا خصك تضرب الاحتمالات لكاع، تضرب الحساب لاي احتمال ممكن يوقع. دابا غنضربوا احتمال ديال الحساب ديال ان راه غيتسد لك profil ديالك اولا غادي يتسد لك فيسبوك ديالك، غيتسد لك فيسبوك ديالك. donc باش نحسبوا هذا الحساب هذا، شنو غادي خصنا نديرو؟ غادي خصنا نوجدو des comptes اخرين واجدين، profil اخر واجد، من بعد نكريو له business manager، من بعد نكريو فيه les pages، نكريو كلشي، باش في حالة ما دار هذا باق، غادي نقول كتهز داك ال business، كتهز داك ال ad account agency، كتلينكي لل structure الاخرى وكتكمل الخدمه. donc باش نديرو هاد القضيه، كنخدمو باش نحلو profil فيسبوك اخرين عندنا في ال compte ديالنا، كنحلو incognito. incognito شنو هو؟ هو بحال هذاك AdsPower اللي كنتو انستاليتو، هو واحد ال programme اللي كيعطيك des PC وسط ال PC ديالك، هو multi login بحال GoLogin بحال. وباش الدراري غادي ينجحوا في التحدي، كان كيخصنا اننا نوريوهم ونقريوهم كيفاش يخدموا واحد الخدمة اللي هي متقونه، وباش يعطيو exemple للدراري الاخرين كاملين اللي كيتفرجوا فيهم. donc علاش؟ لان كاع الناس، كاع المغاربة كانوا عينيهم على الدراري هادو شنو غادي يديروا. donc حنا باش ينجحوا ضروري كان خصنا نوريهم احسن خدمة ممكن تخدم ويمشيو على ديك الطريق. وهادو هادشي علاش اعتمدنا اننا نديروا واحد structure ديال فيسبوك ads اللي غادي يخدموا بها، اللي تكون solide، باش نيفيتيو المشاكل اللي غنطيحوا فيهم، باش نيفيتيو ديك السدان ولا اي مشكل ممكن يطيحوا فيه من بعد، لان ما عندناش الوقت، ما عندناش، مزيرين بالوقت وضروري خصنا ننجحوا. donc هنا اعتمدنا واحد structure ديال فيسبوك اللي غادي تعاوننا باش واخا الا وقع لنا شي مشكل غادي يكون عندنا الاحتياط وغادي يكون عندنا ال secours اللي ما غاديش يدير لنا واحد ال down time اللي هو كبير بزاف. هذا باش مزيان كيعطيك 10 ديال les profils فابور، هذه هي باش مزيان كيعطيك 10. donc ال free plan ديالو كيعطيك 10 ديال les profils. غاتانستاليوه، غادي تحلوه. دابا هنا غيبقى لنا التساؤل هو منين غادي نجيبو هاد les comptes فيسبوك؟ منين تجيب هادوك les comptes فيسبوك؟ bien sûr اول حاجة غنقولها لك تدبر راسك. فهمتيني؟ ثاني حاجة غنقولها لك، عندكم القضية ديال دوك النوامر اللي شريتو، تقدروا تقلبوا واش فيهم فيسبوك قدام نحلوهم. Sinon غتشوف الناس اللي قراب لك، لان احسن les comptes فيسبوك هما les comptes اللي خدامين، اللي connectés في تليفونات اللي كذا. الحاجة اللي صعيبة شوية في هاد الناس اللي قراب لك هي ان ال compte غيكون connecté في المغرب وفي ال PC connecté في تايلاند. شوية ديما غيبقى يشكل لك مشكل، ديما غيبقى يشك فيك، ديما غادي يحتاجوا واحد vérification، فهمتي؟ Donc انت اول حاجة غتشوفها، تشوف بعدا les comptes القدام اللي عندك. الا عندك شي compte قديم، شي حاجه، غتفتحهم تما. شحال ما عندك دابا incognito كيعطيك 10 ديال les profils، حلهم كاملين، حل دوك ال10 كاملين، طق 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 طق. شحال ما قديتي تحل حل، شحال ما قديتي تزيد من فيسبوك زيد. يا اما غادي تشوف الناس اللي كتعرف، les profils القدام اللي عندهم. يستحسن les profils القدام، عاد نشوفوا les profils الجداد اللي عندهم. Ça marche؟ تشوفوا les profils القدام اللي عندهم. درتي هادشي هذا، ما كانش كاع كاع، ما كانش، بحال مثلا في حالة ايوب وما كاينش كاع، لان ديك النهار حصل. قلب تشري، فهمتي؟ قلب قلب على ال seller. اه، هذا الشيء يمكن. نعطيك mission، قلب على seller ديال فيسبوك بس. هذه mission تاعي، تقدر تقلب على seller. كاين واحد site بحال جوجل سميتو ياندكس، ياندكس تا هو قلب فيه، تقدر تلقى فيه. قلب فيسبوك، الجروبات يكونوا تما des sellers كتار. قلب فايفر، كيكونوا des sellers، فهمتي؟ انت قلب فين ما جاك، حاول تقلب. تيبان لك متوسط. و comparer. الثمن تيبان لك. انت قلب وداك الشيء اللي غادي تلقى اجي وانا غادي نقول لك واش مزيان ولا ما مزيان. دابا l'application هي هادي، Incognito، ها هي. غتدخلوا غتانستاليوها بعدا. من هنا لغدا minimum، اقل حاجة نقدر نقول لكم هي انكم بعدا تكونوا حليتو فيسبوك واحد. ها هي، شتي هنايا try 10 browsers profile for free. ها هي، كتجي لهنا كدير له try for free now. يلا سير، كل واحد يدخل يكري compte. ان شاء الله نهار غنشوفو داكشي كي داير. لينكيو les produits ديالكم مع COD Network. هادشي داك produit غادي دير تما في ال vendor COD Network وغادي تلينكي store وصافي و that's it. فين وصلت اخي زكريا في القراية؟ شوف، تقريبا شي 100 109 100 بحال. واش 109 109 ولا تقريبا؟ البارح قلتي لي 90، يعني زدتي 20 من البارح اليوم. انت اخي فرعون 107. ايوب، انت شنو كان قبل 107، اخر الافكار اللي قريتي؟ تيحط قراعي الماء في اي بلاصه، حيت هو بلاصة كيشرب الماء بزاف. فين ما مشى كيبقى يلقى قراعي الماء، كيبقى يشرب منه. عرفتي، هضر على واحد الحاجة ديال التفاح، كان كيتداول التفاح وتيخليه تيتاكسب، كيدبل كما قلت. باش داك المهم كيشوفها، قال كيفاش غادي يدير مثلا باش ما يبقاش هذاك التفاح يدبل. كيحط التفاح في واحد البلاصة اللي هو مولف كيدوز منها، او تما كان كيدوز كياخذ التفاحات كياكل منها. الدراري راه ما شديتوش معايا الفكره. الفكرة الدراري هي بغا يقول لك خاص تصعب l'accès لداكشي اللي ما باغيش وتسهل l'accès داكشي. تسهل l'accès لداكشي اللي باغي. مثلا انايا عارف الحي العرب في بانكوك، عارف ولا سكنت فيه ساهل نسكن فيه، ولا سكنت فيه يوميا نولي خارج، يوميا اجي نمشي نشوف العريبان، اجي نمشي نشوف الدراري صحابي، اجي نمشي نشوف. ملي مشيت كنقلب نسكن، ما سكنتش في بانكوك، سكنت في ساموت براكان، بعيد على بانكوك ب3 السوايع. Donc كل مرة تيقول لي راسي اجي نمشي لشي حفلة تمايا، اجي نمشي نضرب مغربي تما، اجي نمشي ناكل شي ماكله العرب يماني كذا. قلت 3 السوايع صاحبي، خليني نمشي ننعس. وكنعس الغد اللي تنفيق تنبقى خدام خدام خدام. نمشي بزاف، 3 السوايع مشيت، 3 السوايع بلاش. لقيت راسي نادرا فاش كنمشي. ولكن تصور كون سكنت فيه يوميا، هادشي اللي طاري للدراري، يوميا تمشي. بعدتي ب3 السوايع وليتي كنمشي مرة في الشهر، وحتى ديك المرة ديال الشهر اللي كنمشي كندم علاش مشيت، لان 3 السوايع جاي، 3 السوايع غادي. فهمتي؟ تنقول والله صاحبي كلشي كاين في ال quartier ديالي، وراه كاينه غير هادي نقضي بها، كاينه غير هادي نقضي بها. هاد الدراري بغيتكم vraiment داك الكتاب تحفظوه تحفظوه. الدراري، انت اخاي برق غادي نديرو معاك شي حاجة exclusive، انا وانس، بقاو كل نهار نشرحوا لك شوية من الكتاب، شوية من الكتاب. هذاك اللي غادي مع هذيك الف باء جيم. قول كملت. كملتيهم ابا تا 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 تتابع ما انت شنو؟ من البارح قلت لي راه نستعمل شي application اخرى. ناضي ناضي. ما فيهاش باش. الله يرضي عليك اخي انس، شوف حتى انا ندير مجهود، انت دير مجهود. المهم شوف انس، نشوفوا منه شي ربع ساعه، انا ربع ساعه، نشوفوا حتى ابراهيم راه دويت معاه قال لي هاني اخويا ان شاء الله اخي من هنا لتما مطق. او ها انتم الدراري، قرايه السيمانة الجاية ما ننزلوش النوضه مع 5 الصباح، غنبقاو على نفس التوقيت. ولكن الدراري شوف، السيمانة من الاثنين للسبت، اثنين للسبت، الحد اللي exclus من الاثنين للسبت، علما ان راه يقدر يجينا واحد المشي لبانكوك السيمانة الجاية. المهم على حسب الخدمة ديالكم، الامور. المهم نتوما غيزوا اموركم، السبعة راه كاين هنا، طان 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 طان. السيمانة الجاية ما فيهاش الزكيل، باش السيمانة اللي بعدها ندوزو ل6. نتوما هنا غنقصوا عاوتاني السوايع من العشيه، دابا ندوزو للصباح، فهمتي؟ حتى انا غادي نجي بكري، ولو حتى حنا نساليو بكري، وبقى لكم النهار الدراري، وراكم ناضيين الشباب، وما عندنا غدا ان شاء الله. كنا كنتبعوا الكاميرا وشنو جالس كيدير، شنو كيدير في ذاك الوقت اللي هو فيه punition. يعني à part انه كيلهيه التليفون، كيبقى شاد التليفون، ولكن الجميل هو انه كيبقى كيحس بواحد الفراغ. داك الفراغ كيخليه يجلس ويفكر في شي حوايج. علاش؟ لان الحياة على برا، الدراري، الصداع، البلباله، من هنا خرج لهادي، سير لهادي، اجي لهادي، دير دوك les exercices اللي قال لك انس. يعني الوقت مضغوط. كيجلس مع راسو، ورقة والستيلو، كيبقى يفكر، كيقرا الكتاب اللي عطيناهم، كيدير داكشي اللي خصو يدير، وكيشيط له الوقت اللي كيخليه يفكر في حياته مزيان، ويفكر فين راه غادي، شنو راه واصل، شنو خصو يدار، شنو ما خصوش يدار. بيكمل المونتاج كان السابع شي كامل المونتاج. نعاود عاوتاني ندخل يوتيوب وكذا. حتى انا دخلت دابا. الدراري صراحة كنحاولوا انهم يتغيروا، كنديروا مجهود معاهم، وبداو كيفيقوا بكري وتيجيو للقسم في الوقت. 7 هي 7، 7 حتى 7 الاخر هذيك. ولكن الصدمة هي انهم كينعسوا في القسم. تخدم على راسك. الدراري ولاو كيهزوا التليفونات بزاف، حتى واخا يعني في ديك الوقيته ديال ال punition ديالهم. غادي ندوزو عاوتاني للقرار الاخر اللي هو وسط ال punition ممنوع التليفون. يعني كنا كنخليو لهم التليفون تما ولكن بلا ما يخدموا، كاين كيبقى له التليفون، غير هو ما خصوش يبقى كيخدموا، يعني جالس شاط، جالس فيسبوك، جالس انستغرام. انا تبص فيهم اخويا التليفون كود يدخل الفيسبوك. فرعون كان خالف واحد النهار هاد القضية وهز التليفون وبقى خدام فيه. انا اضطرينا اننا نحيدوا له التليفون 24 ساعة. شنو البرانات؟ انا جيت نزود شوية تحت، خرج خدم برا. ولكن على الاقل بعدا راه كيفيقوا، ودابا الله الاسابيع الاولى يعني فهمتي راه شي غادي الحمد لله راه غادي كاين تحسن، هي ما حد انهم تيفيقوا وتيجيو في الوقت سميتو راه شي حاجة. شدي واقف عندك تعطيني شي واحد. اش قلت درقه جات ما فيها؟ كاين كاع. Donc دابا اسمع، donc دابا حتى شي واحد من ال ads دابا ديال البارح جاوك جوج مبيعات عندك في ال store. شنو تما ابرقل؟ جاني والو. شنو تما؟ كاين جوج les visiteurs، كاين مبيعات. شحال spend عندك في فيسبوك؟ Spend تقريبا 5.20. شحال ال CPM، طلع ولا هبط؟ دابا 3 21، 3 21. كان عندك البارح 2.33، non؟ CTR؟ CTR 3 3.60. سيرنا ايوب. CPM 5.18. Amount spent؟ 5 دولار. شحال خسرتي انت برقل؟ شحال؟ 5.8. 5 فاصلة شحال عندك من clic؟ اللي عندي 21. 21. شحال ال CTR؟ 1.32. درتو داكشي اللي هضرنا عليه البارح؟ فين هما؟ فين درتوهم في داك؟ لا، ما صيفطناهمش داك ال file، انا باقيين عندي ما صيفط. صفاهم تما. عند من كاينين؟ كاينين عندي. هاك وريهم لنا. نشوف هذا ال file ديال هما. ها؟ لا، هادشي. شي لا، عطيني 50، كتب 50. لا، ماشي 50، ما كايناش. كيخرج والو. ما عندهم، ما كيعطيكش كاع هادشي. كيتمرقن علينا ذاك الروض. هادشي ما كاين، ما غاديش تلقى حتى في فيسبوك هادشي، حتى في فيسبوك ما كاينش. زيدوا الدراري زيدوا. انت دابا اسمع شنو غديروا دابا. اسمع، لان هادي اللي درتو راه ماشي خدمه. اسمع، كما قلت لكم البارح، غتمشيو وغتشوفوا ال Ad Spy. Ad Spy فيه lien free trial. هاد ال free trial كيعطيك 2000 search. غتقول لي عطيني ال ads اللي تطلقوا مثلا هاد 3 سنين من 2020 2022 ولا اكثر كاع، ستفهم ليا باللي فيهم ال comments بزاف. غيعطيهم لك هما مستفين بحال هكا. غتكليكي عليه غيديك ال poste، غتمشي غتلقى les commentaires تما. يعني هاد les commentaires اللي درتو ما كومونتيرات ما والو، صافي. Donc هادي خدمة خصها تعاود. هذا واحد. زيد، شنو اخر درتو؟ حلينا les comptes فيسبوك ديك الاخر اللي قلتي. كلشي حل compte فيسبوك بهذاك الاخر. المهم حليتي فيسبوك اخر في login؟ Login. مزيان. حلي شو تسد. حليتي، تسد لك هذاك اللي كنت خدام به، ماشي هذا اللي حليتي هذا جديد. اللي حليت جديد. يعني الاخر راه خدام ناضي. علاش حنا كنديروا هاد الخدمة هادي؟ لان انت حل في هاد ال PC، حل فيسبوك واحد، بحال مثلا فيسبوك جوج، الا حلهم في نفس ال PC، درتي شي زبله في هذا راه كيعرفك راك انت نفس الشخص، غيسد لك حتى هذا. درتي زبله في هذا غيسد لك حتى هذا. شنو اخر؟ قلت لكم حاجة اخرى. ثلاثة ديال les vidéos قادو créatif تصويره باش نعاودو نلقاو بها. اي، قديتو ثلاثة ديال les vidéos، ça marche. دابا صافي، دابا هاد ربع ساعات شي فاش ندوزوها غادي نشوف معاكم les vidéos الاخرين اللي جبتو باش نشوفو عاوتاني شنو نطلقو لذاك ال produit باش يخدم، نشوفو فين كاين المشكل. ديال هارنا قلنا فرعون. تعاني من الأرق أو من الأصوات أو الأضواء الموجودة حولك؟ متجر خليجي يقدم لك قناع النوم مع سماعات رأس مدمجة لتوفير أعمق نوم ممكن في أي مكان وفي أي وقت. يقوم بحجب الضوء الخارجي ويمكنك من الاستماع إلى الصوتيات المفضلة لك لمساعدتك على النوم بشكل أسرع، خاصة أن العلم أثبت بأن الاستماع إلى الأصوات الهادئة يساعدك على نوم أسرع بنسبة 45%. يمكنك الاتصال بسهولة عبر البلوتوث بأي جهاز أبل أو أندرويد. اطلب الآن، التوصيل مجاني والدفع عند الاستلام. ده فيديو زوين. هذا ما فيديو ما بيكالا. اول حاجة عندك دابا مثلا هذا ما فيديو ما والو. علاش؟ لان ما غي attirer، ما غيشد، ما غي بنادم ما كيفهمش كاع، فهمتي؟ مازال ما كيفهمش كاع شنو كيدير اصلا هذا، واش كيطلق موسيقى لا الصالح، شنو المشكل كيعالج، فهمتي؟ فيديوهات بحال هكا vraiment ما صالحينش. هذا اللي زوين فيه الصوت. متجر خليجي يقدم لك قناع اللي زوين فيه الصوت، زائد هنا كيف كيبين المشكل، فهمتي؟ يعني هنا بنادم اي واحد يشوف هاد اللقطة هادي غيضرو راسو شنو كاين من بعد. يعني ال hook هذه كتسمى hook، ال hook فهمتي؟ كاين اللي كتسمى scroll stop، يعني بنادم كيكون كيسكرولي وكيحبس تقريبا 10 ثواني، ما وصلش حتى 10. خصو يكون عارف شنو غيتباع ليه. الفيديو اللي كنتي داير المرة اللي فاتت كان شوية قصير، وفيديو كل ما جا طويل شويه، كل ما شد l'écran ديال التليفون مزيان، كل ما جا مستطيل، كل ما ولا شاد واحد l'espace صغير، كل ما شد espace كبير كل ما كان attirant وباين مزيان. اما هاد الفيديوهات هادو خلاص كاع ما يمكنش يجيبو، فهمتي؟ donc كيما قلت لك، غادي تعاود داك صافي، اعطي الايوب، سير اسيدي ورينا. هذا دابا مثلا اولا فيديو زوين، ولكن l'anglais ما plan ما والو، فهمتي؟ يعني الا خصك دير عاوتاني اللغة بالعربيه، انت خصك دير تجيب شي هضره بحال هكا بالعربية وتبدل، لا، بحال خص بحال هي كتهضر، وتبدل هاد الكتابة هادي هنايا، تبدلها كاملة بالعربية بنفس الطريقه، عاد باش يولي فيديو زوين. صبر، ورينا فيديو اخر. Just found out that they have waxy ears. هنا كي attirer مزيان. Oh my God. Is that a chicken nugget? مزيان. I have waxy crazy ears. هذا الفيديو زوين، ولكن حتى هو نفس القضية ديال الاخر، هو الدخلة فيه زوين. انت شوف هنا اسيز حتى لهنا غدير هادشي هذا صافي، حتى لهنا غتخلي هادشي حتى ل 12 ثانية تخليها كما هي. زيد طلق من هنا، غتحيد هادشي، طلق. تقدر دير فيه شي حاجة بحال هكا، دير فيه شي حاجة من هنا، دير فيه شي لقطات من هنا. صافي، العشيه ان شاء الله انت عاود تلقى داك الفيديو الثاني، انت عاود قاد داك الفيديو اللي قلنا. انا شنو قلت؟ مازال ما شفتش معاك، انت نقلبوا لك على فيديو. سير سير انت عشية عاد نشوف معاك. الله يكمل كلشي باقي. شحال قريت اخي ايوب البارح؟ قريت ديال الماء، خاص باقي في 107، مازال ما كملتش عليها. شحال؟ 107. ساعة الله. قريت ديال الماء، الا بغيتي مثلا تكون كتشرب الماء بزاف، تحط الماء في اي بلاصة. اخي ايوب، هاد الهضرة قلتيها لي البارح والبارح. قول لي الجديد. لا، راه هو حتى من قرينا. ما بقيتيش زدتي من وراها؟ اليوم عاد كنت ناوي نزيد. والبارح ما زدتيش؟ لا، ما زدتش. دوك الالمان فاش عندهم ازمة ديال النفط، فاش كانوا كيشوفوا استهلاك ديال الضو، شكون اللي كيستهلك الضو بزاف في واحد المدينه، ومشاو لواحد الديور، شافوا فيها كاينين اللي كيحط مكانه ديال الضو لداخل، وكاين اللي كيحط في المدخل الرئيسي. و عاقل مزيان، المهم. سير، راك غادي ناضي، كمل لي. ولقاو ان اللي كيحط في المدخل الرئيسي ما كيستهلكوش بزاف. علاش؟ انا مابقيتش عاقل. لا والله راك غادي مزيان. شنو المغزى من هذه القصه؟ شنو المغزى من هذا؟ علاش ملي كيحطوها في سميتو الرئيسي، شنو كيبقى يطلع عليها كيشوف؟ بحال قلتي انت كتشوف يوميا ال facture غادا كتزيد، تقول دا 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 معلم خصنا نقص شويه. صراحة ما عقلتش الرقم بالضبط، ولكني فهمتي الفكرة ديال الاخر هي فين كنت ناقشت انا وياك البارح، ديال ان بحال هكا ديال داك الجيش الامريكي فاش مشاو لتايوان، فاش كانوا مدمنين. voilà، البارح قلت. هذيك هضرت فيها صراحه. تايوان، مشاو للفيتنام. الفيتنام، voilà، مشاو للفيتنام. فاش رجعوا من الفيتنام كانوا مدمنين على الهيروين. Une fois رجعوا للميريكان، الاغلبية ديالهم ما بقاوش كي مدمنين. كاع. ما سقساوش كاع في الهيروين. كاين شي واحد اللي طبق شي حاجة في حياته من هاد الدروس كاملة وهادشي اللي عطاكم السيمو؟ واش كاين شي واحد اللي طبق شي حاجة بحال هكا في حياته؟ شي حاجة ما حاملهاش بعدها على البلاصة فين كيشوفها يوميا، شي حاجة باغيها قربها عليها يوميا. الماكلة من الثلاجه. بعدا مثلا هذه. صافي حيد. الله يخليك المهم. الله يرحمك الوالد. انا عارف. الله يتمن بعدك. انا عارف، احسن العافيه. مسمن انا شاري من الله يتمن. والله شوف 300 باش. غنعطيك فلوس كاملين، هاكا برقه نهز اللي شاري. لا ما لا، نطيب بالبيض مسلوق. لا لا، ما تاكلش الكاتشوب. سهل اخويا. كيتشوب ما تاخذوش، مايونيز ما تاخذوش، وانا ما غاتاكل. والله تقدمت يا برا، تقدر صافي داك الفرماج صافي بقى لك هنايا. شكرا اخا. بالك عشيري. كاين ها تقاسم مع السبعة. والله حتى غتحيد هادشي، اللهم بارك، forme forme ان شاء الله. شنو هي هادي؟ عمر الثلاجة ديالي ما خواتش. باش غيولي الطابار ولي قلت لك هز داكشي، هز داكشي، حيد. كلشي غيمشي، ما تشاف شي حاجة. يلا اجي ال room ديالك. هذه قريتها شي هي هاد اللعيبة، داكشي بغات دير ريجيم، حيد اي حاجة غتربطك بالماكله وغترجعك لها، فهمت؟ خو الثلاجة، كنتي بغات تاكل التفاح ولا تفرقوا على اي بلاصة. انا واحد الانسان اللي كنت كنفيق تنريح، تنوض في الصباح، PC هو en face معايا، فهمتي؟ كنوض تنقول غنجبد التليفون واحد 5 دقائق، فهمتي؟ نتكونيكتا كدا. une fois تبدل عليا داك الجو ولقيت راسي وسط الدراري كيخدموا كدا شي السبعة خصني نكون في والسبعة البيرو. صافي كتلقى راسك واحد اخر. دابا vraiment، فهمتي، نقدر نرجع للدار، ما نقدش نبقى مريح. اه كاينه ال génétique. كاينه ال génétique. اه كاينه ال génétique. حيتاش فاش كنت انايا في الاول يقول لي زوير، واه تبارك الله عندك forme زوين، قال لي انت غتدخل train، اي صافي انا مير والله. موراها بدات. يعني la zone الحكومة ما يدخل لها حتى مدمدومه. اجي اجي، زيد بوستي زيد. هو انت برا نضرب لي الكسيكسو. تسريبه تسريبه. فين خيطوا؟ السلام عليكم. اسمع. غنخدم عليه، تسنى، راه غنخدم عليه، راه كنوجدوا هاد الفيديو، غنعجبك. اسمع، دابا ملي كتدخل لل COD Network كتختار واحد ال produit، كيقول لك عندك عليه واحد العموله، ياك؟ تكونفيرمات، هي صوناو عليه، تكونفيرمات، من بعد صيفطوها ليه وشدها، غادي ياخذ شحال؟ 25 دولار. دابا هنايا بغينا نعرفوا شنو هو ال break even، هذاك المستوى فين نتايا كتجيب التعادل ديالك. كنقول لك مثلا فوقاش نتايا ما رابح ما خاسر، فوقاش جايب التعادل، شحال خصو يكون مقيوم عليك مثلا فيسبوك باش تكون جايب التعادل. الا قلت لك مثلا المبيعه مثلا تقامت عليك ب 7 دولار راك جايب التعادل، غتعرف باللي الا جبت اقل من 7 دولار ال lead CPL راك رابح، جبتي CPL اكثر من 7 دولار راك خاسر. يعني ضروري تعرف شنو هو ال break even ديالك، فهمتي؟ هذا ال produit هذا تقريبا confirmation delivery فيه تقريبا 50%، 50%. قول لي شحال عندك CPM؟ 3.36. CTR؟ 3.40. زيد اسيدي CPC. 0.10. وال CPL هو اللي قلنا قبيلة 2.2، ياك؟ هذا exemple، ماشي كنقول لك جيب result بحال هكا، ولكن هذا exemple، فهمتي؟ ال CPM بزاف منكم جابوا CPM بحالو تقريبا، ولكن ال CTR ما كانش مزيان. فيسبوك راه بحال نقولوا راضي على ال ads ديالك، ولكن ال CTR عيان وبحال هكا. المهم دابا حنا شنو غادي نديرو؟ وجد ال produit الجاي ديالك. حاجة اخرى اللي نقول لكم، عاودوا راجعوا ديك. دابا راه دابا كيدخلوا كل visiteurs، راه ماشي بالضرورة المشكل من ال créative، يقدر يكون عندكم مشكل في product page، راه كيدخلوا الناس ما كيشريوش. هذا من جهه. من جهة اخرى، les commentaires اللي قلت لكم توجدوا، وجدوهم لنا كما قلت لكم، الطريقة اللي قلت لكم، صافي. عرفتش كشي فهمتي. دابا صافي غادي توجدوا les commentaires باش تبقاو تجاوبوا على les commentaires. Les commentaires اللي جاوكم جاوبوا عليهم. جاوبتوا عليهم؟ جاني commentaire واحد في انستغرام. ما جاك حتى شي commentaire؟ لا، ما يكون جاني. جاني واحد في انستغرام، جاوبت عليه. باش تبداو تجاوبوا على les commentaires و les messages، راه sûrement غيكون وصلوكم حتى des messages، يكون وصلوكم هذا، جاوبوا عليهم. وغدا كذلك نعاودو نتشيكيو معكم داكشي. في ال page ديالك. اه صافي. صافي، دير الخدمة ديالنا، ما تضحكش. صحيح والله. لا، زوينه، شوف. لا والله. لا لا لا. كنفكر مع الخاطر نخدم في e-commerce، صافي. لا، الخدمة ديالك مدى الحياه، زوين. شوف، كنت صافي كنفكر، كنت صافي شغل. داومه. ما غنبقى حتى خدمة في الحياه. وتجيب produit كدا فيديو زوين. صافي، درت حط طرطو مع السي او صافي. صافي تعلمنا هادشي. والله احسن خدمه، حق الله. دابا الشباب، انا عندي دابا la salle 55. السلام عليكم. حتى حنا عندنا. سير نمشيو. فرعون دير. جلس مع راسك دا، قرا الكتوبه ديالك، دير اللعيبات، جلس tranquille شوية مع راسك ترتاح. تفرج في هذيك الساعة انت عندك راسك شي تدفيله. قال لي السير، قال لي والله عنده. كتبوها صافي. ديالي. دير السير، دير السير هذاك الوثائقي. الدراري، واحد، شوف شوف، غنبارطاجيوه، انا خصني نمشي، غنبارطاجيوه في ال groupe او لا اللي واحد فيكم يلقى داك السر. déjà واقيلا لا لا، ما تبقاش. واحد فيكم يلقاه ويبارطاجيه في ال groupe. صافي، واحد يقدر. صافي، يلا. شوف. بابراهيم، الله، المهم اجي انا. دير وثائقي، السير راسك. شوف، طلعوا لي بزاف اصاحبي. هو الاولاد. اه سير، ها هو داك، يلا سير. مع الله صار. لا، هذا فرونسي فرونسي هذاك اخويا، فرونسي. صافي، قلبي ديال ها هو الترجمه. ما نفهموش، انا باغي نسمع. خصك تقرا الترجمة. شوف. صافي. لي هذا ولا مزيان، هذا مزيان. بحالو شوية هو هذا. هو هو، صافي مزيان. صيفطو في ال groupe، صيفطو في ال groupe، صيفطو في ال groupe. l'anglais، l'anglais عندك مع l'anglais مزيان. 3 من 5. لا، ما كاينش، خصني يخسر الهضرة. عاود عاود، الخامسة ولا ما نخسر الهضرة. Four، four. نجيبوها ان شاء الله. والله الدراري ما عشت، وحق الرب الا كل ما جيتوش هنا كنتو غادي تزادوا الرق الرق، غتموتوا. يخدم على شي حاجة كبيره. Confirmation rate عندنا 50%، delivery rate عندنا 50%، produit زوين كيحل المشكل. الخليجي ما تيحترمش produit chinois. فاش يدخلوا عندك 100 واحد، شحال من واحد يشري؟ شوف، غنمشي نجيب دوره ديال خويا فرعون حيت ما قدرش يجيب دوره، كنهضر معاك. المستقبل انت كان كثير اخي، والله اخي انت ما توجهتيش بشكل صحيح. لا، تحطها في الكتف ديالك. أوب.